الحمد لله ذي الملك والملكوت والعزة والهيبة والجبروت. أدب الخلائق داب المعاشرة وندبهم إلى الملاطفة والمكاشرة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك المعبود، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الحامد المحمود، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الموعود. أما بعد، فيا معشر الإخوان، علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم آداب المعاشرة بين العباد، منها حقوق المسلم على المسلم، فتزودوا بأدائها ليوم التناد. فمنها ألا نؤذي مسلما بفعل أو قول. قال عليه الصلاة والسلام: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. وقال عليه الصلاة والسلام: لا يحل لمسلم أن يشير إلى أخيه بنظرة تؤذيه. وقال عليه الصلاة والسلام: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث. ذكرنا نبذة منها وتركنا الكثير مخافة الطويل، ومن جاهد في أدائها يهدي إليها الجليل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين، خصوصا على أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى الإمامين سيدنا الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عميه سيدنا حمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة، وعلى سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر.